من إندونيسيا، قلب مستقبل التلاوة الحديثة. في الفترة الأخيرة ظهر العديد من المواهب القرآنية في إندونيسيا، واليوم معنا خير مثال لمعلم وتلميذه كانت أمنيتهم المشاركة في برنامج محفل. هيا بنا نستمع إلى تلاواتهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. الله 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 الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. الله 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 الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله. الله دقة. ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ألم يجدك ألم يجدك ووجدك ووجدك عائلا فأغنى. يا سلام جل الصانع. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا رحمن الله الله. اللهم ارحمنا يا رب. نفس العلامة. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. الله الله مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت. الله اتخذت بيتا. طيب. اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت لو كانوا يعلمون. الله
الله. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا. الله. وإن أوهن البيوت لبيت